الصحفي ديالنا سيدي حليم. تفضل يا حليم، تفضل تفضل. شكون اللي كيدوي دابا؟ تفضل انت لك الكلمه، عندك الاخوان، راه يلاه جينا الاخوان دابا من المحكمه، ياك؟ اخر المستجدات انه اليوم تم تاجيل ديال جلسه ولد الشينوي نظرا ان حتى شي محامي ما بغى يدافع عليه. برافو سي. فملي دخل اليوم الجلسة هو وبنت عباس، سولوا الرئيس، قال له الدفاع ديال رضا البوزيدي، قال له ما عنديش دفاع. قال له علاش؟ قال له لانه حتى شي محامي ما بغى يشد الملف ديالو، حتى شي محامي ما بغى يآزرني وهذا الى غير ذلك، لانه انا سيد الرئيس ما هضرتش عليهم وما كيصحبوا انني هضرت عليهم وهذا الى غير ذلك، وانا كنطلب اليوم الخبرة من سيادتكم وكذا. قال لي الرئيس اننا حنا اليوم ماشي في الموضوع ديال الخبرة ديال المحامون، هذاك النطاق ديالك انت والمحامين وهذا الى غير ذلك، وتم التاجيل ديال الجلسه. donc اليوم كنقولوا برافو للمحاميين الرجال المتضامنون اللي اليوم كانوا يد في يد في عدم التآزر والدفاع على الملف ديال رضا ولد الشينوي. باش نعزز الكلمة ديالك، انه من دخل في جلسه منفردة عند وكيل الملك وطالب بان، قال لي هذيك الفيديو راه ما داويش فيه على المحامين ديال المغرب، داوي على محامين مصريين خدامين في الامارات. قال لي كنطالب خبره، قال لي فين هو الفيديو؟ قال لي بغيتكم تجبدوه لي، راه داو لي ال compte مسخوط الوالدي اللي فيه الفيديو. كيقول لهم مدينوا ليه، قال لي سير ما تدوش معاه، قال لي دبر راسك. بدا كيبكي ليهم عند وكيل الملك، قسما بالله العلي العظيم. قال لي ناضت شي مضاربة اخويا تما حليم، شكون اللي دابز في المحكمه؟ الجوكر، خويا الجوكر، دابا شنو المطلوب؟ دابا راه درت واحد الفيديو، ياك؟ شرحت فيه جميع المستجدات، لا هو لا بنت عباس، شنو وقع في الجلسه. republier واخويا المكناسي، الله دراري يرحمه. republier الفيديو ديال حليم و explore partage، انا معاك هادشي. باش يمشي، لا، باش يتعرف، باش كلشي يشوف واش اش واقع في الاطوار ديال الجلسة وهذا الى غير ذلك، صافي. donc مرحبا. شكرا بزاف. الله يرحم. الله يحفظك. حنا راه حنا المكناسي نعول عليك. مرحبا، انا معاك عشيري خويا. بعد صباح الخير. صباح الخير صوفيا. انا نقول لي واحد الكلمة وغادي يفهمني الجوكر. غادي هذاك الموضوع ديال داك خينا اللي باغي يركب على الموج، غادي نطفيه معاه. عرفتي علاش نطفيه معاه؟ هادشي ماشي question ديال ما قادش يجاوب. البارح كان الجواب والجواب وقادين ديال، ولكن في هذا ال live غنركزو. صوت بدر. يتيم في العلم. فهمتيني الجوكر؟ الموضوع ديالنا هذا. السلام عليكم. باغي يركب على الموجه، ما غاديش. خويا الحداوي. خويا الله يحفظك، خويا بدر، بغيت نقول واحد الكلمة ليك والجوك. تفضل. ها واحد الكلمة الا كنتوا تسمعوني مزيان، الله يرحم لكم الوالدين حتى الناس اللي معاك، لاني البارح انا تصنت لواحد ال live ديال داك السيد دابا اللي كتهضروا عليه اللي في اسبانيا ولا ما عرفت فين. عيقوا علينا بزاف. ما تقلقوش مني، لانه كان معاه امين مالمو، كان معاه طالع معاه وداك الشيء. وامين مالمو هو داك السيد بغى يدخل، راك عارف، بغى بحال اللي بغى ي provoquer امين على قبل الجوك وعلى قبل نتايا وعلى قبل هاد الهضره. ولكن الحاجة اللي تنشوف بان الخبث اللي عند داك السيد فاش، لانه فاش طلعت معاه ديك السيده اللي كروفيطا ولا هذه، هذيك انا بعيد على هذه الامور هذه. تنشوف السيد بانه بحال ديك الرماد وتيلو عليه الزيت، الرماد وتيلو، تيقول لها راه قال لك، قال لها بخبارك يا كروف؟ قالت لها شنو؟ قال لها راه بدر راه حتى هو قال لك، ها هو مصيفط لي l'adresse ومصيفط لي وقال لك جي عنده. بانه انت تمشي عند واحد السيدة وهي في الاوج ديال المشاكل ولا في الاوج. هو غلط، بانه بعض المرات راه كاين فرق ما بين واحد عنده غير الاوراق وواحد عنده nationalité ديالو. انا براسي وجبد على قولة الله اكبر، انت على قولة انا غادي تجي عندي هاد السيدة راه الجوكر خويا تبارك الله عليك، القضية اللي درتي بانه باش ما خرجتيش عند دوك الناس، لانه انا نقول لك علاش، فاش تخرج عندهم غادي provoquer وك، تقدر تمد يديك، تولي انت اللي غلط. كذلك مثال انا براسي وجبد غادي nationalité ديالي هنا في هولندا، انا عندي جنسية ديالي، يجي عندي اي واحد يدق عندي قدام الباب، انا هز التليفون نعيط للبوليس، لانه البوليس اللي غادي يجي وغادي يحلوا لي المشكل ديالي. غير اللي شفت بانه السيد تيلوح الزيت في العافيه، تيلوحو في الرماد باش تطلع العافيه، بانه عارف هو تحت الرماد كاينه السخونيه. علاش؟ خويا العزيز. oui خويا. اسمعني اسمعني. اسمعني اخويا. بلاش دراري، بلاش، خلينا نهضر اصاحبي، واه الدراري بلاش. اسمع اخويا، اسمع. oui خويا. بدر اصاحبي، شكون انت اللي مخدم هادشي؟ نجيو للمحكمة كنلقاو بدر، واحد الدقيقة عشان نهضر وسمعنا. حي لينا داك الشيء اصاحبي، صافي. الميكروات. بقى حيدوا تسمع. الميكروات الميكروات. بلاش، خلينا نهضر. اسمع اخويا، اسمع. oui خويا جوكر. اولا هذاك الشيء اللي بغاو يديروه همايا، هذوك التصاور المحروقه ما صدقاتش ليهم. انا النوبة الاولى فاش جات هي، عارفيني انايا كنبيع التقاشر واللعيبات، جايبه لي المخزن باغا تزطمهم عليا الدار. c'est vrai. هي مني جات اش دارت؟ شوف الكانارات حاشاك ديال القاق ديال الحبس، جابت معاها اربعة الدراري ووقفات عند الباب كتدق وكتغوت. انا عيطوا لي، قال لي رايد شكون اللي جا عندك؟ راه كاين وكاين وكاين وكاين. كنت خارج عند واحد الدري غادي بالعبه، جا راجع للدار. ملي كنرجع كيبانوا لي البوليس وقفوا عند الباب، واحد ثلاثة كانوا واقفين معاهم داروا فرتش. انا سويفيتهم، ضرب الدورة وتميت غادي عند دوك الثلاثه. مني جيت نوقف عليهم بدات كتغوت، قالت لهم ها هو ها هو ها هو. جاو البوليس وقفوا عليه، بغاو يشدوني، باش عليهم هذا دار لي البامبينو، دار لينا التصاور، جبدت لهم شي تصاور كتوري فيهم. قال لي طنطن وراقي كذا، جبت لهم passeport ديالي، جبت لهم وراقي العيبات. قال لي مشي معنا الكازارما. قلت له a posto. يجي لي هي كتسحبني بلا اوراق بلا والو. قالت لي ها انت، قالت لي انا خرجت على امك، نتلاقاو في المغرب. قلت لها 5 دقائق وغنخرج نيك لامك الرحمه. بدات تغوت اوي اوي، دارت هذيك التصوير كتبغي دير فيديو. قلت لها شوف، قلت للبوليسي، قلت لها راه تصورني شي فيديو. قلت لها راه انت حيت قلت لك طن وما تسوقش، ويتسخف لهم في الارض، يدير لها هذيك العباد التصوير الرق هادي. واش مصوراني؟ كيحوني شاديني المخزن غادي بي contrôle. طلقش 5 دقائق، راه تبيضيقه بالنسبة اليها. هي جايبه بنادم وعاطينهم فلوس وكذا وما بغاو يديروا، وباغا دير التوري. دابا دار شي حرفه. دابا انا صافي ما سوقرتش مني والو. لا غد لهم عارفيني ما كاينش ما بارك عليهم. انا غادي ندير لك وغادي نفعل لك، غادي نترك لك. قلت لها ورينا فين نجي نوقفوا عليك. اش دارت؟ عند بالها مريقله. كتقول لهم نفسها صولة. عيطت الملك، وانا راه بنادم جاري معاه وكيجيبوا لي في الخبار. عيطوا لي قالوا لي ما تخممش، غنجيبوا لك فين كاينو، غنجيبوا لك l'adresse وغنجيبوا لك كل شيء. هما يجيبوا لي l'adresse ديالها ديال بروكسل، هما يجيبوا لي l'adresse ديالها فين كاينه هنا في بولوني. كانت حدا المطار، كانت في الدار ديال الملك. وانا ندير لها هذيك اللعيبة ديال الفرد. صيفط لها الدريات، صيفط لها الدراري، هزات فاليس البارح، شدات الطريق. الله يعطيني مصيبه. وهذيك الليلة دابا مع كطلع عند كوردو، كان طالع معاه. مني وصل الصعد وشافت l'adresse ديالها، حطيناها وحطيت صورتها عريانه فاش كانت كتكفتش. هبطات ما بقاتش بانت. طالع اليوم عند الباريزي، انا ما باغي الصداع، انا هادي لا. اللي بدا شي حاجة خاص يكملها. تمنى حنا كاين شكوحه، واش حنا زايدين لينا الشكوحه؟ واش حنا نمشيو في هي داكشي. شوف كيف غير بغيت نوصل لك واحد الكلمة الا على خاطر لا اللي ضرني في خاطري هو بانه دابا الدري بدر كان بعيد، دابا طالع مع داك مالمو وتيقول ليه، قال لها شنو هي طلعات قبل ما تطلع قال لها شنو؟ قال لها راه في خبارك راه داك بدر راه صيفط لي l'adresse، راه قال لك انت مرا عندي. علاش ت provoquer مرا؟ علاش؟ السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.